الرحمن الرحيم. هنتكلم النهاردة عن السعال الديكي أو الووبينج كاف. ما هو السعال الديكي؟ وهل هو مرض معدي؟ وكيف نحمي أنفسنا منه؟ وما هي أسباب أو المسبب للسعال الديكي؟ وما هي فترة الحضانة؟ وما المقصود بفترة الحضانة؟ ما الأعراض المصاحبة للسعال الديكي؟ وكيف نشخص هذا المرض؟ وما هو العلاج؟ وما هي المضاعفات؟ السعال الديكي هو التهاب بكتيري حاد يصيب الجهاز التنفسي، وهو مرض معدي دروبلت، يعني ينتقل عن طريق الرذاذ، يصيب الأطفال والكبار، بس في الغالب الأطفال. ما هو سبب؟ السبب هي بكتيريا. وفترة الحضانة هي الفترة ما بين دخول البكتيريا جسم المريض إلى ظهور الأعراض، وغالبا تمتد من أسبوع إلى 3 أسابيع. الأعراض تبدأ بسيطة وتشتد، بدايتها نزلة برد عادي، رشح، ارتفاع في درجة الحرارة، احتقان في الزور، ثم سعال يبدأ خفيف ثم يشتد. والسعال يكون مميز جدا، وهو سعال جاف ومستمر ومتكرر، ثم شهيق قوي له صوت مثل صوت الديك. هنشبه هذا الصوت دلوقتي وهكذا. طيب كيف نشخص هذا المرض؟ عن طريق مسحة من الحلق، وعن طريق هذا العرض المميز وهو السعال الذي له صوت الديك. العلاج عن طريق المضادات الحيوية ووصف الطبيب، وخافض للحرارة، ونعزل المريض حتى لا يصاب المحيطين به. وهناك مصل أو عقار أو مصل أو لقاح يعطى للأطفال في سن 2 و4 شهور و6 شهور و1.5 سنة و6 سنين و8 سنين. هذه الجرعات يعني تمنع حدوث السعال الديكي للأطفال وللمرضى في المستقبل. المضاعفات: من أشهر المضاعفات للسعال الديكي هو التهاب رئوي، وقلة الأكسجين، وحالات إغماء واختناق، وممكن يسبب مشاكل في المخ بسبب قلة الأكسجين. أتمنى تشتركوا في القناة وتدعمونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.